لحظة نادرة من الصدق اعترف عبد الحليم لصديقه المقرب حسن يوسف وقت رحلة بالقطر للعراق، وبالتحديد من الموصل للعراق، وكانوا قاعدين في كابينة واحدة. كان مسافر معاه علشان يقدمه في أحد حفلاته هناك، وقال له: أنا هعترف لك بأكبر سر في حياتي، أنا متجوز سعاد حسني بس مش عايز حد يعرف. وصرح بده الفنان حسن يوسف بنفسه قبل وفاته في أحد البرامج التلفزيونية. سعاد حسني بنفسها قدمته في أحد حفلاته في المغرب، وغنى ليها في الحفلة أغنيته الشهيرة نقدم لكم دلوقتي مطربنا العاطفي البلبل الأسمر عبد الحليم حافظ. الحلوة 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 الحلوة. وهم في المغرب اختاروا فرش البيت وسافروا، ووجد الحكيم صادف انه كان في المغرب في الوقت ده، وكان المفروض يستلم الفرش في المينا ويبعته، وعبد الحليم اتصل بيه قال له: سيبهم. هي رفضت والجوازة باظت، وتكهن البعض ان عبد الحليم فاتحها انها تتفرغ له وتسيب التمثيل، وهي رفضت وبعدت تماما عنه، ولكنها احتفظت بحبه للأبد في قلبها. حسب تصريحات وجد الحكيم انه قابلها هو والمنتج سمير خفاجي قبل رحيلها، وقالت: انا اتخلقت لعبد الحليم وعبد الحليم اتخلق ليا، لكن ما كانش ينفع نكمل لان ما كانش ينفع اتحول لست بيت.